مساء الفل يا شباب، عاملين ايه؟ اهلا بيكم في فيديو جديد. معاكم احمد توفيق، قناه باك تو ذا بيزز فانتزي الدوري الانجليزي. فيديو ردة فعل على الجوله الثانيه اللي كانت صعبه على اغلب الناس، وما شفتش ناس كتير سكورتها كويسه غير اللي قدر يجمع بين الثنائي براين مبومو وكيرم ميتوما اللي اتكلمنا عليهم كتير في الفيديوهات التحضيريه اللي قبل كده. والمشكله دي طبعا بترجع لان الاثنين لعيبه نص ملعب سعرهم 6.5، فاغلب الناس كانت بتحب ان هي تنوع في الفئات السعريه وتجيب لعيبه زي اوديجارد وساكا وراشفورد ومارتينيلي وصلاح وفودن، فبالتالي ما عرفش ان هو يستخدم مركزين بسعر 6.5 ويجمع بين ميتوما ومبويمو. ولكن الناس اللي جمعت بين الاثنين لعيبه دول الجوله دي طبعا ظبطت معاهم جدا، وهم اكتر ناس استفادوا وطلعوا في الرانك. ولكن احب اقول لك انك ما تشغلش بالك كتير جدا بالرانك دلوقتي، لان الفروقات كلها قليله جدا. الاوفر اول رانك بتاع لغايه دلوقتي في رينج المليون، ومن مليون لغايه 3 مليون كل المنطقه دي بتلعب في حوالي 15 نقطه. فاحب اقول لك ما تشغلش بالك كتير بالرانك، ركز في اللي جاي، كل حاجه هتظبط باذن الله. سكور فريق الجوله دي 51 نقطه، اعتقد ان هو رقم كويس مقارنه بالافريج ومقارنه بالتوب 100K والتوب 10K. اللي قدامك ده الافريج بتاع اول 100,000 واول 10,000 في الجوله، برضو بيتحركوا في نفس الرينج، او انا تقريبا جايب نقط الى حد ما قريبه منهم. فالموضوع بالنسبه لي ما كانش مزعج في الجوله دي. في حراسه المرمى كان عندي تيرنر، اللي شو كنت شايف ان ليه افضليه على اونانا ان هو يبتدي او ممكن ياخد فرصه كلين شيت. ولما اتضرب كلين شيت يوم الجمعه ما اتضايقتش، لان كنت حاسس ان سقف النقط بتاعت اونانا اقل منه، وده اللي حصل فعلا. قبل جون كونسيد ضد توتنهام وطلع بنفس الاثنين بونت اللي تيرنر طلع بيهم. في خط الظهر كان عندي 3 مدافعين، اولهم العظيم بيرفا ستيبينيان اللي اتكلمنا عنه كتير جدا في تحضيرات الموسم، وصل ل 60%، اكسبكتد جولز انفولفد 1.27 كاعلى مدافع متوقع مساهمته في جوان. تاني واحد بين شيلويل، نقطة يتيمة بعد 60 دقيقة ضد ويست هام، أداء هزيل، ولكن من الناس اللي أنت محتاج تصبر عليها، ومن الناس اللي أنت محتاج تشتريها لو مش معاك، عشان الجدولة اللي جاية ليهم سهلة جدا. تالت لعيب هو جابرييل، اللي ابتدى صبري يخلص معاه فعلا، لأن في حاجة مش ظابطة بينه وبين أرتيتا. ولكن مشكلة طرد تومياسو وإن جابرييل نزل بديل ليه ممكن تدينا إشعار إن هو ممكن يلعب الجولة الجاية أو يبتدي، ولكن مش هفضل أستنى الحاجات دي تحصل. لو قررت ان انا هبيع جابرييل فعلا هبيعه، واحاول ان انا استغل التغييرات. نص الملعب كان معايا محمد صلاح كابتن، قدر ان هو يجيب لي 5 نقط بالكابتنه 10 بعد ما ضيع بيلن. وبالنسبه للناس كتير جدا اللي بعتت لي رسائل او بيتكلمنا على ان كنا محظوظين كناس كابتنه صلاح بالنسبه لهم كناس كابتنه هالاند، احب اقول لك يا صاحبي ان انت فرص هالاند في الماتش الاكسبكتد جولز انفولفد بتاعته كانت اقل بكتير من محمد صلاح. تقريبا محمد صلاح كان 3 اضعافه، زي ما هو واضح قدامك، 0.5 لهالاند 1.2 لمحمد صلاح. فالراجل جاله فرص كتير. احب اقول للناس اللي كابتنت هالاند هي اللي كانت محظوظه، لان صلاح لو كان فورمه وكان على الاقل حط البيلن من اول مره من غير ما يضيعه كان هيعمل فرق كبير معاهم. ولكن صلاح طلع في النهايه ب5 بونت، 10 بونت بالكابتنه، اعلى من هالاند. تاني واحد بالنسبه لي في نص الملعب كان ساكا، بلانك مع كل الناس بعد ما ادى البيلن لاوديجارد، ومش عارف هل هيكون اوديجارد هو المنفذ الاول بعد ما ساكا ضيع ضربه الجزاء قدام برشلونه في البري سيزون في اخر ماتش او لا. ما عنديش اي معلومه مين المنفذ الرئيسي دلوقتي، بس واضح ان هو ممكن يكون اوديجارد الفتره الجايه. راشفورد المهاجم رقم 9 اللي بيلعب في يونايتد كقلب هجوم، طبعا الناس اللي مستنيه منه نقط، انا واحد من الناس ما اعتقدش ان راشفورد هيجيب نقط طول ما هو بيلعب 9. راشفورد وبرونو عشان نستنى منهم نقط محتاجين ان كل واحد يلعب في المكان بتاعه، وقدامه فيرود رقم 9. فشايف ان انت برضو تصبر على راشفورد او برونو، ولو محتاج تبيعهم هعرض لك بدايل ليهم في اخر الفيديو. اخر لاعب نص ملعب عندي هو كيرم ميتوما، اعلى سكور في نص ملعبي، جون واسيست زي بيرفا ستيبينيان، صنعوا لبعض وسجلوا بالتبادل. واحد من اهم اللاعيبه لازم تكون موجوده معاك دلوقتي بعد براين مبومو. اعتقد ان براين مبومو وميتوما هما الاثنين دلوقتي اعتبرهم ماست هاف في نص الملعب عشان سعرهم وجدولتهم السهله، ولكن الى حد ما براين مبومو ماتشاته اسهل. في الهجوم كان معايا ايرلينج هالاند، البلانك العظيم بتاع الجوله دي، اكبر بلانك 6 مليون كابتن. خوليان الفاريز مسجل الهدف الوحيد، ديفرنشال اللي اتكلمت عنه جدا قبل الجوله، اتكلمت عنه كتير وقلت ان الراجل ده هياخد دقائق كتير جدا في ظل اصابه كيفن دي بروين، كان هو مسجل الهدف الوحيد وخد 2 بونص. وجواو بيدرو صفر الجوله الجميل اللي نزل لي نص ساعه وخد فيها انذار، ولكن اتوقع ان هو المفروض ياخد دقائق اكتر الماتش الجاي، ممكن يكون هو بيريح لعيبه او عايز يشوف خطط مختلفه، فانا هصبر عليه. لان صبري على جواو بيدرو متوقف على ان انا هبيع محمد صلاح ولا لا. لو استعجلت وبعت محمد صلاح ب2 فري ترانسفير اللي هم موجودين معايا، هعمل ابجريد لجواو بيدرو واجيب جاكسون كحل اول واحسن حل في التوقيت الحالي. ولكن لو صبرت على محمد صلاح هضطر ان انا اصبر على الفلوس بتاعت محمد صلاح واسيبها محطوطه في محمد صلاح دلوقتي، واحاول ان انا احافظ على جواو بيدرو. بالنسبه لخطتي في التغييرات عندي خطتين. الخطه الاولى لغايه دلوقتي هي ان انا هعمل داون جريد لجابرييل 5 مليون
لجوستو 4 مليون ووفر المليون ده في البنك، لان انا معايا 2 فري ترانسفير موفرهم من الجوله اللي فاتت، محتاج ان انا استخدم واحده منهم على الاقل عشان ما تروحش عليا التغييره. فالداون جريد ده هيديني الفلكسبيليتي شويه ان انا اقدر احط المليون ده في مركز تاني بعد كده في التغييرتين ببلاش لما اجي اعملهم، واحافظ على الفلوس بتاعتي. جوستو رهان شورت تيرم تشويس، رهان على المدى القريب، استهدافه هيكون لحد جاهزيه ريس جيمس، وحسب كلام بوكوتينو والجهاز الطبي في تشيلسي ان ريس جيمس ممكن يكون جاهز بعد التوقف الدولي او بعد التوقف الدوري بجوله. عشان كده احنا هنستهدف الثلاث جولات الجايين: لوتون تاون هوم، نوتنجهام فورست هوم، وبورنموث اوي. 3 جولات اشوفهم في المتناول جدا لاي فريق في البريمير ليج، خاصه لتشيلسي اللي عايز يعمل ردة فعل بعد الاداء الوحش ضد ويست هام. جوستو 4 مليون، لاعب ديفندر بيلعب على الطرف، جناح طاير، يقدر ان هو يصنع لك الفرق بالسعر بتاعه، وتقدر تلعب دبل اب دفاع تشيلسي الجوله الجايه لو معاك بين شيلويل او سانشيز في الجون. الخطه الثانيه وهي الابعد للتنفيذ دلوقتي هي ان انا ابيع محمد صلاح. وليه تكون هي الابعد للتنفيذ بالنسبه لي؟ لان بيع محمد صلاح محتاج بلان كويس، او محتاج ان انت تفكر اكتر ازاي هتنفستمنت باقي الفلوس. لان حرام ان انا ابيع واحد زي محمد صلاح لعيب بريميوم على الرغم ان هو مش كويس ذهنيا او مش حاضر، وفي حاجه في الكيمياء مش ظابطه بينه وبين اللعيبه او بين يورجن وبين اللعيبه كلها، ولكن عشان ابيع صلاح واشتري واحد زي براين مبومو او ميتوما او فودن هلاقي ان انا فريقي بقى بحوالي 94 مليون وباقي الفلوس ده في البنك. عشان كده بيع محمد صلاح محتاج ان انت تعمل 2 فري ترانسفير مع بعض او 3 ميني وايلد كارد بماينس 4، او تكون بتعمل وايلد كارد فعلا وتوزع فلوس محمد صلاح صح عشان تستهدف لعيبه عندها ماتشات اسهل او سقف النقط بتاعتها اعلى في الجولات الجايه. فلو هبيع صلاح هيكون صلاح اوت زائد جواو بيدرو، مش هبيع صلاح لوحده. وهحاول ان انا اعمل داون جريد لصلاح واشتري براين مبومو، واعمل اب جريد لجواو بيدرو، واشتري جاكسون لاستهداف نفس الماتشات اللي اتكلمنا عنها في جوستو: نوتنجهام فورست هوم، لوتون تاون هوم، بورنموث اوي. 3 ماتشات في المتناول. ولو انت حابب تلعب تريبل اب من تشيلسي مفيش مشكله. بالنسبه للناس اللي سالتني في موضوع برونو وراشفورد كتير ابيع ولا اصبر عليهم، انا وجهه نظري في الموضوع واضحه، وهي ان اليونايتد لازال محتاج فرود رقم 9 يلعب كصندوق عشان يخلص الهجمات، وكل واحد يلعب في مركزه، وراشفورد يرجع يلعب على الطرف الثاني اقدر احكم عليه او استنى منه ريتيرنز كويسه. ولكن طول ما راشفورد بيلعب 9 انا شايف ان الموضوع هيبقى صعب شويه. فلو انت واحد من الناس اللي بدات بالاثنين مع بعض وكان معاك الكومبو اللي هو برونو زائد راشفورد، اشوف ان انت محتاج تخلص واحد منهم، واميل اكتر ان انت تخلص من برونو دلوقتي وتصبر شويه على راشفورد. والاختيارات البديله لبرونو لو مش معاك بالترتيب: اهم واحد لازم يكون معاك براين مبومو لو مش جوه فريقك، تاني واحد هو ميتوما بديل لبرونو كويس جدا، تالت واحد هو فيل فودن، رابع واحد هو ساكا لو مش معاك، او اوديجارد بعد تنفيذه لضربه الجزاء النهارده اشوف ان هو ما يقلش قيمه خالص عن بكايو ساكا. اللعيب الخامس اللي ممكن ارشحه لك بديل لبرون لو انت حابب تلعب ديفرنشال وبره الصندوق هو رحيم ستيرلينج، 7 مليون. اتوقع ريتيرنز كويسه ليه جدا الفتره الجايه، او على الاقل الثلاث جولات الجايين، وسعره كويس جدا ولا زال ديفرنشال. ما تنساش تكتب لي في الكومنتات تحت ايه خطتك الجايه وناوي تعمل ايه في التغييرات بالنسبه لجيم ويك 3. وبالنسبه للناس اللي مش متابعانا على الفيسبوك هتلاقي لينك الصفحه موجود في الديسكريبشن بتاع القناه، تابعني هناك. هتلاقي ريلز كتير بنزلها كل شويه، بالذات لما بيكون في تسريبات عن اول ماتش او اخبار بتيجي متاخر ملحقش ان انا اوصلها لكم على اليوتيوب. تابعني على الفيسبوك، تابعني على اليوتيوب كل جوله في التحضيرات. ولو عجبك المحتوى ما تنساش تعمل لي لايك وشير وسبسكرايب وشغل جرسك عشان يوصلك كل جديد وتمشي معانا جوله بجوله. اشوفكم على خير، سلام.